الحلقة التانية. بتبدأ الحلقة التانية في الخمارة، ولسه الراجل بتاع المعزة بيشتم في عيلة بليمونت. راح داخل عليهم اللي من العيلة وطالب مشروب، وشافوا في صدره ختم العيلة وهو أنكر إنه من العيلة، وقال لهم أنا مش عارف انتوا بتتكلموا عن إيه. فقال له بتاع المعزة تجرت عيلتكم في السحر الأسود وتعاملوا مع الوحوش وانتوا أصلا سحرة. فرد عليه وقال له إن العيلة حاربت الوحوش برضه، وده اللي أنا سمعته. وهنا بتاع المعزة قال له إن الكنيسة خدت كل أملاك بليمونتس ونفتهم بره البلد. فقال له خلاص أنا همشي ويا دار ما دخلك شر. وهوبا بتاع المعزة ضربه لغاية ما اعترف انه تريفور بليمونت وانه اخر العنقود في العيلة، وقام دور فيهم كلهم الضرب واتسلى عليهم واحد ورا التاني لغاية ما واحد منهم عدمه العافية وضربه بالكرسي ومشي من الخمارة تعبان جدا. وتاني يوم صحي من النوم جعان جدا وبيبص لقى في المدينة اللي رايحها وحوش دراكولا بتجري ومخلصين على ناس كتيرة جدا في بيوتها، رجالة واطفال وستات. وقرر انه يدخل المدينة من الصرف الصحي ومشي في المدينة يدور على اكل. لقى المدينة كلها متدمرة وناس كتيرة جدا مقتولة، وتف عليهم ومشي وراح وسط المدينة لقى دم في كل مكان والناس بتنظف. ودخل سأل واحدة بتبيع لحمة وقال لها معايا قطعة نقود واحدة تجيب لي ايه؟ فقالت له تجيب لك شوية لحم معيز مجفف. فقال لها ماشي هاخدها، وخد حتة اللحمة وكلها ومشي وبدأ يسأل كل الناس في المدينة عن اللي بيحصل فيها. واحد منهم قال له في قصة قديمة من مئات السنين عن الجندي النائم اللي كان بطل عظيم وبينام دلوقتي تحت سراديب الموت علشان لو حد احتاج له يرجع. فقال له يا راجل، فقال له طبعا امال انت فاكر ايه؟ وكل ما يسأل حد في المدينة يخترع له قصة جديدة، بس كلهم متفقين على قصة وحوش دراكولا والبطل النائم. وهو ماشي لقى اتنين مثبتين راجل عجوز وبيقولوا له انه بيشوف بنور الله حاجات محدش غيره يقدر يشوفها، وكل ده وتريفور واقف يسمع. وبيكون الكاهن ماسك العجوز عايز يضربه، بيقول انه ساحر وانه كان لازم ياخد عيلته ويمشوا. ولسه الكاهن كان هيقتل العجوز دخل عليهم تريفور وقطع ايد الكاهن وانقذ العجوز واتسلى عليهم لغايه ما خلع لواحد عينه وقال للتاني خد صاحبك وارجعوا الكنيسه وما تاذوش الناس دي تاني. وعرف ان العجوز كبير متحدثي قدري وخده مع بيته وعرفه على قومه وعرف قومه انه انقذهم من الكهنه. وهنا قومه قالوا لتريفور انت ضربتهم وتعاملت معاهم بعنف. فقال له الكبير بتاعهم معلش اصل الشباب معتقدين ان الكلام بصوت عالي قادر يحل اي مشكله. وهنا قال لهم تريفور انتوا المتحدثين الكلام اخركم. فقال له ايه ده انت تعرفنا؟ فقال لهم طبعا انا عيلتي كانت دايما على علاقه كويسه معاكم يا شويه بق ورغيين وملكوش تاريخ على ورق. فقال له كبيرهم يا تريفور التاريخ شيء حي انما الورق ميت. فقال لهم على فكره سكان المدينه بيلوموكم على اللي بيحصل. فقالوا له احنا مالنا يا لمبي، دي اعمال الكنيسه والكنيسه عايزه تخفي الحقيقه عن الناس، وهي اللي تسببت في غضب دراكولا على الارض وحرقوا مراته علشان ساحره. وقالوا له كمان ان خلاص ما بقاش فيه مباني في غيرست ولا اطباء ولا مساعدات، واذا كنت تعرف المتحدثين يبقى اكيد عارف اننا ما نقدرش نرد مساعده المحتاجين، وعلشان كده احنا هنا. وعلى فكره احنا هنقول لك على قصه قديمه في تاريخ المتحدثين وتعتبر اسطوره. فقال له قول يا حاج انا بحب القصص. فقال له بتقول القصه ان في منقذ بينام تحت غيرست وانه بطل عظيم بينام لغايه ما يبقى مطلوب وبيكون في ظلام في الارض. فقال له سمعتها انا دي الجندي النايم وبيشخر. وقال له كمان بقول لك يا حاج انا من عيله بلمونت وعارف انكم قوم رحاله وبدو بتجمعوا المعرفه وتحفظوها ومعاكم كل التاريخ بتاع الارض، وعارف كمان ان معاكم المعرفه الخفيه وعندكم سحره في قبائلكم. فقالوا له انت من بلمونت مش انت عيلتك اختفت؟ قال له شكرا انك احترمتني وقلت اختفت، انا عيلتي منفيه ومكروهه ومحروقه من بيت الاجداد. وقال لهم كمان تعتقدوا ان في حد ممكن ينقذ المدينه وهو نايم تحتها؟ قالوا له احنا بعتنا واحد يدور عليه بس مفقود دلوقتي هناك تحت سراديب الموتى ولسه مرجعش. وبعدها سالوه عن خطته المستقبليه وقال لهم والله انا خطتي المستقبليه ان اجيب اكل وشرب واسكر واكل وامشي، وممكن الاقي شجره طويله اتفرج منها على اللي هيحصل قبل ما امشي. وهنا قالوا له ايه يا جدع انت ما عندكش رحمه ولا ايه؟ وقال لهم لا يا حاج دي الكنيسه اللي عايزه كده، انا وشعب العيله الوحيده اللي كانت تقدر تحارب دراكولا. فقال له كبير المتحدثين طيب ذنبهم ايه الناس في ولايكيا؟ فقال له تريفور لا الناس دي بقى معاها ربنا، اهم حاجه يقفوا جنب بعض ويحافظوا على هدوءهم وربنا يسهل بقى. فقال له الحاج لا خلاص روح انت بقى دور على شجره طويله بس اهم حاجه تبقى طويله قوي علشان تشوفنا واحنا بنموت. فقال له تريفور ما تبقاش مجنون يا حاج، خد بعضك انت وناسك وامشوا من هنا. وهنا المتحدثين رفضوا يمشوا وقال لهم انتوا قاعدين بقى تموتوا مع ناس غيرست مش كده، ولا قاعد علشان مش لاقي جثه حفيدك؟ وهنا قال له الحاج اذا كنت شايف ان ده الصح خلاص يبقى انت صح. فقال له تريفور طيب لو جبت لك جثه حفيدك هتمشي من هنا ارجوك والنبي؟
فقال له الحاج ايوه. فقال له طيب ما تخرجش لمساعدة اي حد وخليك هنا. وهنا الحاج اتكلم بكبر وقال له احنا ما يهمناش نموت، احنا يهمنا نموت واحنا بنبذل قصارى جهدنا. وهنا ادالهم تريفور ظهره وقال له ما يهمنيش وسابهم وخرج. وبكده الحلقة التانية خلصت. يا رب تكون عجبتكم، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتزيطونا في الدعم علشان الحلقات اللي جاية احلى بكتير.